ترخى مصحف عبيتون حلم دراسي شيمون باريز ترجمي منجست أب جورخيدان تراخيت يوردانس جبر سلاسي ترخى مصحف عبيتون حلم معرف حدا طاش عيكفان كابتم زعباتات حدا مبقسي وانين قبائي مصداقيوم اتم قبائي تنياتات كلت مرات قريب لهم اتقدامي أماراتي ببنيامين تشوكلوفسكي مالتون وانا صحافي ناي هانور هاوفد زقرب خوينو عباي إسرائيل ويون جريت إسرائيل زبل قوام زوكل نيرو اتخلاي أماراتي ناتي امنت زنصبارق كوينو قوام ماباي ويدما ماباي بوزيشن زوكل نيرو مرقت بنيامينن سيكريتارياتن دما دقف أبزح من قصقاس تيوناويان زلوو نبرم حق نمزراب اتزبزح قبائي تنيا ناتي دقاف نيروم اتوم وكيلات قبائي حزي زتخفافلت فلسطين نايت صباح عبا إسرائيل مخانا بقلتي مريت أمالو مالتيوم اتوم قبائي تنياتات دمت نتي قدم يلو استقالت أنت وسينوم ناتي حساب تفتصيمو له مالتيوم أموداتا دما قبائتنيا نتناتي حساب دقيفو دمتي هيبوم ازو تسيتزي زخون سب زي تتصبيو دما خونم زتو حابا دمتي سيعيبو عبت الدراش اقرقر تفترم ناتي حساب بمسعرو بمرحتي ماباي ادناقوت رخيبم امو داتا تقوبائي مرحت من قصقاس كوينة تسيمم وانا صحافي هانور هاوفد كوينون تمزيزم بزقات امي سمي كم حدا فلوت جغنا كقصر عدل رخيبم بنغوريون ناب حفاي بحوار أبه زغشنا اللقزي سمي بأقبابو أي فلتون نيرو حزقن أتصبقو فلتأني علت إسراء تقمتي شحنت شعت 246 عامة مهرت بخرو ولاد رخبكم سيفيا زبل شمدما أو تصانالا سيفيا صبقتن سما دما نتبت أحمد زفتون بموت زتفلينان أبا حقوين مذكار زو تصانالا سميوم دحر قولع مولادنا كاب دكوان وطينا ناب نئس زبلت غزات سغاغيرنا دحر عمت مبل إسران كلتن قبائي تيوناوينت أب بازل سويزرلاند تخايدو دحري جاف هولوكوست فلاماي قبائي ونبرم مبل إسران حدن قبائي كالأي كوينات عالم كدم مجمارو هيدت معالتات أقدم أبيليو تخايدو عبت قبائيم تشيم وزمان بزوح زسكف قالات بمزراب نتو قبائي أقواريتوهم ويزمان نايتوان أبومبر ودابت أوناويان كوينو بريزيدنت مسعيت إسرائيل كخون تثبيت زتقبر اللو سب نيرو بزوح قاتسفان تزي هاللوني أبزي زلنا خلنا بهيوة عقير الناس نمرخاب يبقعنا كبل زسكف زربات زاريبوئو نت أخيبا زقوارتهم قدمت خوينات مجمارو وننتقونه علم
نملواطو زي كالن نتهالهالتا كوينات زي وجدن إنخونا متيهم أبقم بتشحن شعت 1939 عامة مرت منجست إنجليز صعدا ورقت ويون وايت بيبر بزبل حد سند حتى منيرو إذا بوليسي أب أيهوداويان نمردو بزت أجم من جدي كحدات زتفت سملون ناب إسرائيل كياتو دو نايم بال سجومتي زوسدن مرجت نيروم إذا بوليسي نايتي بشحنت شعت 1910 عامة مرت زتعوجة بالفر أواج ويون بالفر ديكلاريشن مالت بمنستر قدايات وصا إنجليز زتعوجة مسرتا عرسة من محدار أيهوداويان عب بموجزيت النت إنجليز التمحادر فلسطين زبل وسان زخحدة مرقت يونيروم إذا بوليسي أبتع التمسرت بحقي تأزز فلسطين أيهوداويان قومتي وحدات نبرت خوينم كنبرو زبل ممرحي زتحس أبرئس مخانو بيت إسرائيلاويان نابزا بحقي استفقدت لهم عدي آتيوم مريت غزيوم كي سفرو بتنوع زغلكل ممرحي نيروم إزي نهزب إسرائيل نايموت فردي دارقا مفراديو كبهالي كعل إذا بوليس زي فلسة أيهوداويان بمكلخال نتوم كاب نازي جفا حاديموم زمتو زي تعدنو إسرائيلاويان نخهالكو عدل زهابة نايموت فرديوم ناتنتنا ندلن تخينا كاب إنجليز ونينا نتا كنكون زقبا زبل التحساسبا كعبي عدل فتيروم بمسكرم شعند شعت 1939 عامة مرت هتلر نبولند وريرو بالعلنت ملع عالم كعبللن نبيت إسرائيلاويان كتفئن حلو بلم دحر خلت معالتي إنجليز صار جرمن كوينات أويجا إذن عنا كلتا تتعرار خونتات فتيرولنا كلتي أقدستي فتوتي كم أون كلتي بخال أي درجة زرعيو تسألاتي زخونو اللعدل تخسيتهم أبز حلغلغ زبالة أوان حدش بدهوتات تسوناويان انتاي كم زمسل بينغوريون بقلتي النابرهلو متيوم نسو نسراويت إنجليز كن حقزو مالنا كوينات كم زي اللو سيدنا أنصارتي تصعدا ورقات كنك على سدما يقبئنا كبل قال يتصوم بتوسخي كلت يوم حيلتات ولا أنصار أيهوداويان يسلفوا أب وشت إسرائيلاويان كوينمون بتساقام تسلفهم نقوان بينغوريون زقاومو أكالات نيروميوم إزي تقوانا تاي أقراربا بينغوريون زبال وحساب تتصاريروم أبكندقو زحل زبالن لسلسن أتحساسبا كهلو زتقلبيوم إزي تقاومو نبينغوريون بزبالة أوقاتيعوم فتصم مرقاقات زيولو دسكولن زحتولن تقاومو كبل دمام أمريرو خوني نوام بتوسخي إذا تقاموزي أيهوداويان نخجفجفو أبستحصين لخونتات أمونغو فتنا متنات زدقس اللقوان بقدن كمتس زي قبع تقاموي كبل أتريرو نقفوام أبشحنت شعت 246 عامة مهرات اتخينات تزازيمهم بدحريقو
أتي ننويح جزيزي تقايد قبائي من كسقاس تسوننت أب بازل سويزرلاند خكايد تتلموم بو مسارات ماباي كل توكلت منعسي نابتو قبائي كسدد والسينوم ببنغوريون كابتم كل التوكلات حدا خوينا نابتو قبائي كخيدون تحريم اتخال اي وكيل منسي بعدما كاباي نشتي عبي زبل بتعمي بليحن بروها أمرو زلوون كم أون أبا زخون قداي بنغوريون دقيفو دو زبلن موش دايان زبهال إسرائيلاوي مساي توكلو كخيد توسينو أب تحساس شحن 946 عامة مهرت كلتينا مركب تسافيرنا خيدنا إزمالت نابجافا قدمي 10 عامتات كبز مصاخلو ندحر نفلما اوان نوصاي زغش كله غاطام نبرم እዚ ግዜዚ ዳርጋ ኩሉም መራርሓ ውድብ ጽዮናውያን ኣወጻኢ ዝተረኸበሉ እንትኸውን ንባዕለይ ሓደ ኸመንጎም ገይረ ወሲደለኹም ሞሽ ዳያንን ኣነን ኣብ ዘባነታ መርከብ ቦታ ሒዝና ብሓባር ጽቡቕ ግዜ ሕሊፍና ካብቶም ተሳፈርቲ እቶም ብዕድመ ዝነኣሱ መናእሰይ ንሕና ጥራሕ ነርና ዋላ ኳኽልቲና ካብ ዝተፈላልየ ኩርናዕ ዝመጻናን ፈጺምና ዘይንፋለጥን እንተነበርና ኣብዛ ኹነት እዚኣ ግን ዝቐረበ ዕርክነትን ምርድዳእን ፈጢርና ንብዙሕ ሰዓታት ብዛዕባ ኣብቲ ጉባኤ ከጋጥመና ዝኽእል ምይይጥን ክትዕን ከምኡውን ውሳንና እንታይ ክኸውን ከም ዝግባእን ኢና ብሰፊሑ ተዘራሪብና ክልቴና ንቤንጎሪዮን ዘለና ደገፍን እምነትን ዓብ ምዃኑ ተረዳዲእና ክልቴና ናብታ ግድነታዊት ሃገር ዝግበር ፍልሰት ኣይሁዳውያን ዋላ እንግሊዛውያን ሕጋዊ ይበልዎ ኣይበልዎ ብዘይገድስ ማለት እዩ ብሓይል እንተኾነውን ክቕጽል ከም ዝግብኦ መርድዳእ ፈጢርና ኣብ ሓደ ነጥቢ ዳያን እንድሕር እንግሊዛውያን ኣይሁዳውያን ንዓዲ ከይኣቱ ኣብ መንገዲ ዓጊቶም ማዕረነት ካምፓስ ክሳብ ምቅጻል ዝኸይድ ስጉምቲ ከም ዘድሊ ሓሳብ ኣልዒሉ ዳያን استراتيجيست تجادلايهم دايان بحد وجن معادن مخارن بخال وجن دما معرنتاوي التحساسبا زلو أنا بتعمي زد نقصب إنا زلبس سبيوم تيدور هرزل زمرحو ناي مجمرع قوباية صيوناويان كبز كايد درجة 5 عامت حالفو نيروم أبزد داراش تاريخ بتمساسال منجدي نبعلو كدقم ترأيين انت خونه زيت قلول عد المسعي أيهوداويان أب منغو أمرو كلنا يملالس نفرم أمن بري كوينة نويزمان إشكولن بنغوريونن أما عديري أيوم إزي كابتم هلواتن فلوطاتن مرحتي من قصقات صوناويان قالي يوم كم أون أبتو قبائي سب زيبلهم بادو منابرون أمعدي خير رأيون يروم إزي ناي شحنت شعت 239 عامة مرت ناي ويزمان تمنيتن تسفان زي ملسو نيروم ويزمان كقدميلو أب عزيو زسنبد تمكرو بزبل رأسي تاريخ هيوتون تذكرو عوي أقات أمتاتون صحيفو نفرم إذا أخيوا قدمي بوقع مخفاتو داويلو كابتم أبز حالفة قبائيتات عزوز إجام زنبرم حد زخون عركو يدل نيروم اتزبزح قبائيتنيام كابتا بدحريت زتوهابت النام أب وشت فلسطين تركب عدي زتوكلون كاب أمريكا زمت وتوكلتن مليونيروم
ኣብ ኣውሮፓ ካብ ዝርከቡ ኣይሁዳውያን ግን ብዘሰክፍ መንገዲ ብዘይካ ውሱናት ተወከልቲ ኣብቲ ጉባኤ ከም ዘይተረኸቡ ኣረጋጊጸ። ዘገርም ነገር ብዙሓት ኣሽሓት ካብ ሆሎኮስት ማለት እውን ጅምላዊ ጨፍጫፍ ካብ ሞት ዘምለጡን ናብታ መጻኢት ዓድና ዝብልዋ ሞግዚታዊት ፍልስጤም ከይኣትዉ ብእንግሊዝ ዝተኸልከሉን ኣካላት መጻዕ ዕድል እንታይ ይኹን ዝብል በቲ ጉባኤ ቀዳምነት ተዋሂብዎ ከም ዛዕባ ኣይተተሓዘን ነይሩ። እዚ ጉባኤ ህጹጽ ጉዳይ ገይሩ እውን ኣይወሰዶን። ይኹን እምበር እዞም ካብ ሞት ዘምለጡ ኣካላት ንምጥያስ ዝኾነ ስጉምቲ ክንወስድ ኣለና። ክንዲ ዝኾነ ሳዕቤን የምጽእ ፊት ንፊት ክንገጥም ይግብአና ዝብሉ ትኽክለኛ ሓሳባት ካብቲ ገዛ ይለዓል ነይሩ። ኣብ ከምዚ ዓይነት ተስፋ ዘይህብ ኩነታት ቤንጎሪዮን ብጣዕሚ ተቖጢዑሎም። ከምኡ ክኸውን ድማ ርዱእ እዩ። ኣብ ርሱን ፖለቲካዊ ኩነታት ኣብ ኮንፈረንስ ዝተኣታተወ ከንቺ መንቺን ቢሮክራሲያዊ ዕንቅፋትን እቲ ዝኸፍአ ድማ ኣብቲ ኮንፈረንስ ዝተረኣየ ስእነት ትብዓትን ወነን ብጣዕሚ ኣሕዚንዎ ነበረ። ኣብቲ መወዳእታ ዛዕባ ቤንጎሪዮን ድጋፍ ከም ዘይረክብ ግልፂ እናኾነ መጺኡ። እዚ ድማ ንቤንጎሪዮን ኣብ ከቢድ ሻቕሎ ተኣትይዎም። ትረኻ መጽሓፍ ዓበይቱ ንሕላም ደራሲ ሺሞን ፐሬዝ ተርጓሚ መንግስቲ ኣብ ገብረ ኪዳን ተራኺት ዮርዳኖስ ገብረስላሴ